أهلا بيكم معانا في قناة أكلة ترندي. كل سنة وحضراتكم طيبين. النهاردة هنعمل لكم حلويات بالكندر تحفة. شايفين طعمها حلو ازاي؟ ما شاء الله، شكلها تحفة وطعمها بيدوب في البق. هتعملوها ولا أحسن حلويات. هنعملها بطريقة سهلة جدا. ما تنسوش تشتركوا في القناة بقى وتعملوا لنا لايك للفيديو لو عجبكم. أول حاجة هنحتاج 4 بيضات، طبعا نكون مخرجينهم من التلاجة. الحلويات دي طعمها لذيذ جدا، كل الناس هتحبها. معلقة صغيرة من الفانيليا، ونضرب بقى بالمضرب. نضرب 5 دقايق كده لحد ما البيض يبقى شكله كده زي ما حضراتكم شايفين، لونه يفتح. هنبدأ نضيف ربع كوباية من الزيت. دلوقتي بعد ما ضربناه كويس هنضيف كوباية من الدقيق. أنا هنا استخدمت دقيق للكيكة الإسفنجية، ممكن نستخدم دقيق عادي مفيش مشكلة، بس الدقيق ده بيخلي الكيكة هشة أكتر. فشايفين بيبقى فيه حبيبات كده، نطلعها لأن هو بيبقى مضاف ليه سكر. وهضيف ربع كوباية من الكاكاو ننخلها برضو، النخل ده مهم جدا في الحلويات. ومعلقة كبيرة من البيكنج صودا. وهنضرب كويس لحد ما المكونات كلها تختلط مع بعض. دلوقتي نبدأ نضيف ربع كوباية من اللبن ونضرب، نقلب كده الجوانب كلها مع بعض. شايفين الخليط حلو ازاي؟ دلوقتي بقى بنجهز ايه، صينية كده ونحط عليها ورق زبدة، ونبدأ ننزل بقى بالخليط كله، نفرده كده زي ما نكون هنعمل سويس رول بالظبط. نفرده كويس أهم حاجة عشان تطلع الكيكة بتاعتنا خفيفة. ولو استخدمنا دقيق عادي هتطلع معانا خفيفة برضو، بس الدقيق الكيك اللي هو السبونج ده بيخلي الكيكة هشة جدا، فيها فراغات زي ما حضراتكم شايفين كده، تلاقيها فيها فقاعات كتير. هنفرده كويس وهندخله الفرن درجة حرارة 180، يا دوبك بيقعد من 10 ل15 دقيقة. يعني نبص عليها كل شوية نشوف كده ان الخلة طلعت معانا ما فيهاش اي كيكة. شايفين ان هي خفيفة ازاي زي ما قلت لحضراتكم؟ شايفين عاملة ازاي؟ دلوقتي بقى هنجهز الحشوة بتاعتنا. انا استخدمت ربع كوباية من اللبن مع نص كوباية تقريبا من كريمة الكندر او البديل بتاعها، ونخلطهم مع بعض كده عشان تبدأ تسيح معانا شوية. الكريمة دي طعمها لذيذ جدا وبتخلي الكيكة حاجة تانية. بعد ما اختلطت بالشكل ده هنجيب الكيكة بتاعتنا، شايفين شكلها عاملة ازاي تحفة. هنقطعها على قد القالب اللي احنا هنستخدم فيه هنقدم فيه يعني، ونرش كده رشة حليب عشان تفضل طرية معانا. وبعدين هننزل بقى ايه بالكريمة اللي احنا خلطناها مع لبن. انا لما خلطتها مع لبن بقت تقيلة قوي، انا جربتها كده وجربتها لوحدها احسن. نسخنها كده حوالي 10 ثواني في الميكرويف زي ما هي من غير لبن، بتدي نتيجة احسن، هتشوفوها معايا دلوقتي. انا جربت كده وجربت كده. دلوقتي هنزل بقى ايه بكريمة الدهن شوكولاتة ونفردها، دي بتدي طعم حلو قوي طبعا في الحلويات كلها. نفردها على قد ما نقدر. طبعا الحلويات دي ممكن نعملها في قالب كبير او ممكن نستخدم قوالب صغيرة او كاسات، تبقى شكلها حلو برضو، او اكواب. بعد ما فردناها كلها خلاص هنحط طبقة الكيكة التانية. شايفين الكيكة عاملة ازاي؟ ما شاء الله، تحفة تحفة تحفة.
هننزل بقى برشة حليب برضو زي ما قلت لحضراتكم. ما نكترش يعني، يا دوبك بس كده يعني بنسقسقها كده. هننزل بقى بكريمة الكندر اهي، شايفين لما سخنتها بس 10 ثواني في الميكرويف على شكلها عامل ازاي، مش محتاجة يتضاف لها لبن ولا حاجة. نفرد كده فردة خفيفة. طبعا انا مش عاوزة اكتر منها لانها تبقى تقيلة شوية، يعني كل واحد حسب رغبته طبعا، اللي يحب يكتر، اللي عاوزها غرقانة يزود من الكريمة. بس احنا عشان حاطين طبقات فتطلع لذيذة لوحدها. هكمل بس الحتة دي بالكيكة ونزود. نبدأ نفردها كده، نحاول نغطي الكيكة كلها على قد ما نقدر. شايفين طارت خالص، مش مستحملة يعني الفرد عادي، مش لازم نضيف لها لبن ولا حاجة. بس اهم حاجة ما نحطهاش في الميكرويف كتير، يا دوبك 10 ثواني. شايفين انا بغطي بس الكيكة اللي عندي، كل كيكة انا بتأكد انها اتغطت تماما. دلوقتي بقى هنغطيها كده بالشوكولاتة القابلة للدهن ديت او كريمة الشوكولاتة، اي نوع شوكولاتة عندنا بنحبها. نبدأ نفردها. انا بحط طبقات خفيفة، اللي عاوز يزود طبقة سميكة براحته، بس زي ما قلت حضراتكم بتبقى تقيلة جامد. هنحط بقى في النص كده شوية من كريمة الكندر عشان تدي شكل حلو. نفردها فردة خفيفة كده. اللي مش عارف يتحكم فيها ممكن يحط الطبقة ويحطها في التلاجة شوية، يرجع يحط الطبقة اللي بعدها. اللي خايف يعني ان الطبقات تختلط او حاجة، يحط طبقة يحطها في التلاجة وبعدين يرجع يحط الطبقة بعد ما تجمد. هنحط هنا شوكولاتة بقى مسيحينها، دي شوكولاتة عادي مسيحينها في الميكرويف كده. نبدأ نفردها كويس كده حوالين كريمة الكندر. دي بتدي بقى اي طعم تحفة. طبعا نستخدم الشوكولاتة اللي احنا بنحبها، اي نوع، غامقة فاتحة زي ما نحب. انا استخدمت طبعا شوكولاتة فاتحة. نفردها كده عشان بتدي شكل حلو قوي ولمعة كمان. شايفين شكلها حلو ازاي، تحفة. ونزينها بقى بأي نوع شوكولاتة عندنا، لو عندنا الكندر زي ما تحبوا. ان شاء الله شكلها تحفة تحفة تحفة. وهنقطعها من جوه ونوريها لحضراتكم. شايفين من بره حلو ازاي، في التقديم حلو قوي في رمضان. وانا عاملة معاها هنا قهوة، اللي حابب ياكلها جنب الشاي بقى، القهوة زي ما تحبوا. بعد الفطار كده اعملوها وادعولي. شكلها حلو قوي ما شاء الله، وطعمها لذيذ جدا، لذيذ، مضمونة 100%. اعملوها بطريقة سهلة جدا، اي حد يقدر يعملها. يلا اللي هيعملها وبتنجح معاه ان شاء الله تنجح معاكم وتطلع احلى ما طلعت معايا. تدعوا دعوة حلوة في رمضان كده. عاوزين نقطع بقى نشوف جواها شكله ايه. شكلها تحفة. يلا بينا نوريكم من جوه شكلها ايه. مستعدين؟ شايفين ما شاء الله، تحفة تحفة تحفة. قدموها في رمضان كده بطريقة حلوة جنبها القهوة او الشاي. يا سلام، بالهنا والشفا. ناخد معلقة منها كده نشوف ايه الاخبار. ما شاء الله، دايبة دايبة دايبة، هتخلص في ثواني. اشوفكم في اكلة جديدة. مع السلامة.